السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا صباح الجمال، يا صباح السعادة، يا صباح الطاقة الإيجابية، صباح النشاط والحيوية. تعالوا كده مع بعض نبدأ روتيننا النهاردة بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. روتين جديد في يوم جديد، نبدأه كده بالخير والسعادة والأمل بإذن الله تعالى. اول حاجه طبعا زي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي، البطيخه دي كده قلت اما اقطعها عشان خاطر نفطر. فطارنا النهارده هيكون خفيف جدا علشان خاطر باذن الله تعالى نعمل لكم كده روتين نطلع منه بافكار حلوه، وروتين افكار يعني بصوا توفير، يعني عايزين على قد ما نقدر ان احنا نوفر وندبر ونعمل كل حاجه بحيث ان احنا ما يكونش في ازمه في حياتنا خالص باذن الله تعالى. ربنا ما يجيب ازمه يا رب، يا رب كده، وما يدخلش بيوتنا كده غير الفرح والسعاده باذن الله تعالى. بصوا بقى يا حبايب قلبي، طبعا انتوا عارفين الجو نار، الجو كده مش عايز اكل تماما، الجو كده عايز حاجه كده خفيفه، حاجه كده ظريفه. فطبعا انا جبت جبنه قريش كده. فبصوا بقى يا حبايب قلبي، طبعا انتوا عارفين ان الفلاحين اليومين دول طبعا ما بيعملوش جبنه، لان الجبنه بتبدا تبوظ منهم، فبتلاقي الجبنه دي يعني مثلا ممكن تجيبيها من عند اي سوبر ماركت ولا كده. لهم بقى طريقه خاصه، يعني مكن وحاجات وحوارات من دي، فبتجيبيها بتبقى حلوه جدا والله العظيم، تحفه بنات، جبتها وحلوه جدا جميله. فقلت بقى نفطر كده جبنه قريش وحتتين بطيخ كده، وبكده يكون فطارنا الجميل اللذيذ القمر كده. فانا هقطعها والباقي كده هعمله هغلفه كده ونحطه في التلاجة. طيب انا لو جبت مثلا بطيخه وطلعت معايا بقى مسخه او مش كويسه او بيضه او الحوارات دي، هقولك على طريقه حلوه جدا جدا تاخدي منها فكره. ما ترميش البطيخ تماما، كل اللي فيها ان انت هتعملي البطيخ، هتروحي جايه اخداه وتروحي جايه حاطاه في الفريزر شويه بعد ما تضربيه في الخلاط. يعني شيلي كده منه البذر، اضربيه في الخلاط وروحي جايه بقى سيبيه في الفريزر شويه. تجيبي باكو مثلا ايس كريم، وهتجيبي بقى كريم شانتيه. بصي بقى، وتروحي جايه ضربه بقى تروحي مخرجه اللي يكون مسك معاكي شويه في الفريزر، تروحي مخرجاه من الفريزر. بصوا زي ما انتوا شايفين كده لبسته اكياس كده وتمام كده ما شاء الله. وتروحي بقى ده كده فطارنا بنات، نفطر بقى ونكمل بقى تعملي بالبطيخ. وتروحي جايبه ضربه البطيخ، وتروحي حاطه عليه الايس كريم، وتروحي حاطه عليه الكريم شانتيه، وما شاء الله وشويه سكر بقى كده، لو عندك سكر بودره بقى يبقى احلى واحلى. تروحي ضربه ده كله مع بعضه، وبعد كده بقى تعملي شويه ايس كريم كده عسل. وفي الحر دوت وفي حر الفرهده، يبقى انت قضيتي يوم حلو كده بالايس كريم انت واولادك، بالبطيخه اللي انت هترميها اللي ملهاش اي لازمه. فدي فكره من الافكار التوفير الجميله اللي انت ما تقدريش تعدلها. انا اعرف ناس كتير لما بيلاقوا البطيخه زي ما هي بيضه شيليها وارميها، فلا، احنا نشيلها ونرميها ليه؟ هتجيبي لون، لو هي بيضه مثلا هتجيبي لون طعام وهتروحي حاطه اللون معاه، هتديكي اللون الجميل اللي انت عايزه توصلي له. وبكده عملت ايس كريم من حاجه كنت هترميها، فحرام، يبقى احنا كده وفرنا ودبرنا. بصوا بقى الحاجه التانية بقى، زي ما انتم شايفين كده السمك ده جاي لي يا جماعه على فكره، يعني صغنطت كده بس والله العظيم ده يعني بصوا هقول لك حاجه. يعني زوجي بيقول لي انت كنت حاطه عليه سكر، والله العظيم انا ما حطيتش اي حاجه، بس هو مسكر جدا. ده فلا هو ما شاء الله حلو حلو جدا جدا ما شاء الله يعني. وجايه كده بنيه سامحه كده. يعني اخويا بصوا والله العظيم يا بنات كده لقيته كده بيخبط على باب بيتي وجايب لي البطيخه دي وجايب لي السمك ده. فبصوا عارفين كده لما اخوكي كده يدخل عليكي بحاجه بسيطه كده، والله لو كيس ملح، والله لو كيس ملح كده كفايه ان هو سأل عليكي، وكفايه ان هو بس بيفكر فيكي ان انت مثلا بتحبي الحاجه دي وتحبي الحاجه دي، لان انا بحب السمك الصغير جدا. فلما اصطاد كده جاب لي السمك دوت بقى جاب. بصوا هقول لكم على حاجه كمان، والله جايبه لي متنضف كده، والله ربنا يبارك له يا رب، هو وزوجته كده يا رب اللهم امين. فطبعا لقيته جاي متنضف كده، فكتر الف خيرهم، وكتر الف خير كل انسان يسال على اخته في يعني في اي وقت. فلقيته كده جاي بقى انتوا فطرتوا انتوا معرفش خدي بقى البطيخه دي والسمك ده. فقعدت كده نضفته كده ما شاء الله، وظبطت كده السمك معايا، كان صغير في كبير كده ما شاء الله، فقلت هعمله كله والله. وعلى فكره جايب لي كمان سمك ما شاء الله، يعني بصوا يعني كميه حلوه كده محترمه، صغير كله بقى اللي باقي. فجاب لي دوت متنضف كده يعني كبير شويه. التاني بقى اللي هو يعني قال لي شويه ولا اعملي فيه اللي انت عايزه تعمليه، عايزه تنضفيه برده تعمليه، دي حاجه ترجع لك. عايزه بقى تشويه، هما بيشيلوا بطنه بس كده وتبداي تشويه. فانا بقى هشويه بقى على البوتاجاز، سواء على البوتاجاز في فرن الغاز، في فرن الفلاحي، اي حاجه يعني. فزي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي، السمك ده برضو انت ممكن فكره من الافكار الجميله القمر اللي ممكن تعمليها. يعني ممكن تشتري السمك الصغير ده، انتوا عارفين السمك الكبير ما شاء الله بقى يعني الكيلو منه عامل بقى 100 جنيه وكده.
فلا يعني ممكن تجيبي ده هيبقى عامل معاكي 30 جنيه، حلو جدا ما شاء الله حلو يعني. بصوا كان في كبير برضو يعني مش كله صغير، لا انا بقولك على المقاس الصغير دوت بيبقى عامل 30 جنيه. فممكن تجيبي 3 كيلو يا ستي بال 100 جنيه تزروتي الدنيا. السمك الكبير انا لما يعني بصوا انا بحب السمك الكبير جدا ان انا اشتريه من السوق. ليه بقى؟ لان بيبقى فيه ظهر كده حلو مسنود كده يعني، بصوا بيبقى ساند نفسه كده وبيبقى فيه لحم كتير فبيبقى حلو يعني، بينفع الاولاد يعرفوا ياكلوا منه كده. فانت لو عملتي 4 كفايه عن الايه عن الصغير ده. فزي ما انتم شايفين كده بصوا انا عملت كميه محترمه كده من الصغير، فقلت بقى ايه نعمله بقى ونحمره كده. انا كنت هشويه صراحه بس لقيته متنضف، فانا قلت بقى ايه لا نحمره بقى وايه ونعمل كده غدانا الجميل القمر ده. طيب من الحاجات التوفيرات بقى اللي انت ممكن تعمليها حاجه حلوه جدا بقى، ان انت هتخصصي مثلا حصاله حصالتين ثلاثه. طيب لايه؟ هقول لك دلوقتي لايه. بص بس عايزه اوريكم كده دي بقى الايه تتبيله السمك دي. الدقه دي انا عاملاها وفرستها معاكم في الفريزر في الروتين اللي فات. مش فاكره والله الروتين اللي فات ولا اللي قبله، بس انا عملت كده. الفلفل كان ايه كنت جايبه كميه حلوه محترمه كده، وبدات بقى ايه افرزه في الفريزر ما شاء الله بينفع معايا. فده مخرجاه من الفريزر، بتروحي جايه مخرجه بقى العلبه وتاخدي منها بقى على حسب على مقدار السمك اللي موجود عندك، سواء بقى معلقتين 3 على اللي ايه على قد السمك اللي موجود. وبدات ايه اتبله كده بالدقيق، وقلت احطه بقى ايه في التلاجة لما نشوف هنعمل ايه. يعني انا بتبله كده شويه وبسيبه. في الوقت دوت بقى يا حبايب قلبي غسلت كده ايه المواعين، قلت اشطفها كده معاكم. وتعالوا بقى نقول الفكره الحلوه الجميله القمر اللي انتوا ايه تعتمدوها ودايما تعملوها. طبعا بيجي علينا زنقات اخر الشهر واحنا بنبقى مش عارفين نعمل ايه. اللي هو بيجي مثلا الفلوس معاكي خلصت، الاكل في البيت خلص، الخزين اللي انت عملتيه مش متوفر معاكي ان انت تقضي بيه اخر كام يوم. فانا عايزه اعمل فكره حلوه عشان خاطر ان انا ايه اقدر ان انا امشي بيها اخر اسبوع في الايه في الشهر. طب ايه هي الفكره؟ زي ما قلت لك كده انت بتخصصي 3 حصالات مش حصاله واحده. ايه ده 3 حصالات؟ طب انا هلحق احط في دي ودي ودي. هقول لك على حاجه، يعني خصصي واحده مخصوص ان انت تعملي فيها حاجه معينه لازم ترميها فيها كل يوم، اللي هي الايه واحده تعمليها للعشرات والخمسات. انا هحط في دي كل يوم 10 أو 5 كل يوم كل يوم كل يوم. انت بتاخدي مصروفك اليومي او الشهري، رتبي نفسك كده ان انت اول ما تصحي من النوم هتحطي فيها 5 أو 10 جنيه قبل ما تعملي اي حاجه. فدي هتوفر معاكي في الميزانيه جدا. دي هتعمليها ايه؟ دي للزنقات، اللي هو مثلا لو انا محتاجه حاجه ضروريه في البيت وعايزه اجيبها، محتاجه حاجات المشتريات لرمضان، محتاجه ان انا اولادي يصيفوا، محتاجه حاجات كتيره، محتاجه مثلا كتب الدراسه بتاعت اولادي. فبتبداي تخصصي اللي هي بتاعت ال10 أو ال5 دي للحاجات دي. طيب دي بتاعت الزنقات اللي هي ايه الضروريه اللي بتيجي علينا كل سنه ومش عارفين نعمل ايه في وقتها. ففي ناس بتبقى تعمل جمعيه، فحاولي ان انت تقدري ان انت خلي دي الجمعيه بتاعتك اللي هي جمعيه صغيره 10 20 5 اللي موجود معاكي وارمي فيها. طب مثلا انا اخر النهار اليوم عدى معايا وباقي وفر معايا مثلا 5 جنيه او 10 جنيه، حاولي ان انت ترمي منهم برضو حاجه في الحصاله. طيب الحصاله التانية هنخليها للجنيهات الفضه. طيب ازاي للجنيهات الفضه؟ بجيب حاجه بيتبقى معايا جنيه، بيتبقى مع ابني جنيه، مع بنتي جنيه، اي حاجه، اقول لهم بقى ايه ارموا في الحصاله دي. إيه اي حد معاه جنيه او 2 جنيه دي بقى هتبقى عائليه، اللي هو اي حد معاه جنيه او 2 جنيه راجع من بره وباقي مواصلات او حاجه وباقي معايا 2 جنيه او جنيه، ببدا ارمي في الحصاله دي. يبقى انا كده ايه وفرت في الحصاله دي الجنيه او ال2 جنيه. طيب الحصاله الثالثه، بصوا بقى الحصاله الثانيه دي هنعمل بيها ايه؟ طب انت قلتي الافكار بتاعت الجنيه و2 جنيه والحوارات دي وما قلتيش هنعمل بيها ايه. هقول لكم. بتيجي اخر الشهر دي حصاله كل شهر، اللي هو بتيجي اخر الشهر تبصي تلاقي في الحصاله مبلغ محترم، اللي هو منك ومن ابنك ومن زوجك راجع من الشغل قولي له ارمي الفضه اللي معاك كلها في الحصاله دي. فبترجعي اخر الشهر تبصي في الحصاله تلاقي فيها مبلغ حلو ومبلغ محترم، اللي هو سواء لو هتلاقي فيها 100 جنيه او 150 جنيه، خدي ال100 جنيه او ال150. وفكره تانية معاها اللي هو بقى ايه بتكوني مدبقه بقى كل شهر عيش ناشف، مدبقه بقى ايه حاجه الروبابيكيا، وتبداي تبيعي ده على اللي في الحصاله. لو وفرتي في الحصاله 100 150 200 جنيه يبقى كده تمام. بعد كده بقى بتروح واخده فلوس العيش، واخده فلوس كمان الروبابيكيا، وتروحي مجمعه كله على بعض. بعت مثلا الروبابيكيا ب50 جنيه، بعت العيش مثلا ب50 أو 100 جنيه. فانتي هتبصي تلاقي نفسك كونتي حوالي 300 أو 400 جنيه 500 جنيه على حسب شطارتك بقى ومجهودك ايه الشهري. بتروحي واخده الحاجات دي بقى وتعملي بيها ايه؟
وبتروحي جايه مدخلاها بقى في متطلباتك الشهريه. مثلا انت عامله ميزانيه للشهر، مثلا اجيب متطلبات لبيتي ب 300 400 500 على حسب الفلوس اللي بتبقى موجوده معايا. ما معيش خالص يبقى الحصاله نافعه وكل حاجه كده تمام. باخد ال 500 جنيه، بروح اجيب لاولادي مثلا لانشون، جبنه، بيض، كرتونه بيض مثلا، طبق بيض، اي حاجه. بصي لو هتجيبي نص طبق بيض، يعني بصي اي حاجه متوفره معاكي هتجيبي بيها. فطبعا انت هترتبي بيتك وهتشوفي مسؤوليات بيتك ايه اللي بيلزمك اكتر. مثلا هجيب الشهر ده مثلا على حسب بقى الفلوس اللي انت لقيتيها في الحصاله، الشهر ده هجيب مثلا نص طبق بيض، هجيب طبق بيض، هجيب علبتين جبنه، هجيب جبنه قريش، هجيب مثلا جبنه كريمي، هجيب لانشون، هجيب اي حاجه اللي انا محتاجاها، هجيب علبه حلاوه، علبه مربى، اي حاجه يعني مستلزمات البيت. فاهميني؟ يبقى انت جبتي خزين البيت بتاعك كامل مكمل كل شهر من حاجه كده ايه، حاجه كده فلته كده بتعمليها انت واولادك مع بعض. يبقى انت كده عمرتي بيتك وعمرتي حياتك وبداتي توفري في الميزانيه وتوفري في كل حاجه. طيب انت ما قلتيش بقى على الحصاله الثالثه، تعالوا بقى نقول بقى على الحصاله الثالثه هنعمل فيها ايه. الحصاله الثالثه دي بقى يا ست الكل تعمليها من السنه للسنه، سنتين، 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، على قد ما تقدري وفري. لو مش عايزه تدخلي جمعيه، انتوا عارفين دايما الجمعيات دي بتبقى منظوره والناس كلها بصلها مين اللي هيقبضها الشهر ده، الشهر ده هيقبضها فلانه، فبتبدا تنتظر ان الكل باصص لك فيها ان انت اخده الشهر ده واحنا ما خدناش لسه. فالجمعيه دي بتبقى منظور لها. فاللي هو بقى انا هعمل ايه عشان خاطر الحاجات دي ما تتنظرش؟ شوفي انت هتدخلي ب1000 جنيه، ب500 جنيه، ب200 جنيه، وارمي الفلوس دي في الحصاله. ما انت مثلا ممكن بالقرعه في الجمعيه يطلع اسمك العاشر، يطلع اسمك الثامن، التاسع، يبقى انت مش هتقدري تتكلمي في كده. طيب انا ليه ازنق نفسي ان انا اخدها العاشر وانا كفايه الناس بصالي؟ طيب ما انا عندي حصاله كبيره، ابدا اعمل. بصوا، علبه كبيره، صفيحه سمنه من اللي هي الكبيره دي، صفيحه جبنه زي ما انا وريتكم كده في الروتين اللي قبل كده. فهتعملي ايه؟ تروحي مخصصاها للحاجه دي. لا انا مش هدخل جمعيه مع حد، انا هخصص ان انا هحط مثلا 1000 جنيه فيها في الشهر او 2000 جنيه. في جمعيات كبيره ب5000 جنيه وب10000 جنيه. لو انت ما قدرتك كده وعايزه اعمل جمعيه ارمي فيها ال5000 جنيه وال10000 جنيه، تيجي اخر السنه تبصي تلاقي معاكي 50000 جنيه. ده لو انت مثلا حطيتي ال5000 جنيه على 10 شهور يا ستي. يعني لو حطيتي كل شهر 5000 جنيه على 10 شهور يبقى كده كام؟ 50000 جنيه. ده كده عسل ما شاء الله، كده جبرت، مش محتاجة ان انا اخد من حد او ادخل مع حد جمعية. طيب لو انا في مقدرتي 1000 جنيه ادخل بال1000 جنيه 10 شهور يبقى عملت 10000 جنيه، ما شاء الله برضو جبرت، هجيب جرامين ده حلو جدا. طيب لو انا مثلا داخله جمعيه ب 2000 جنيه مقدرتي 2000 3000، شوفي انت بقى 2000 جنيه هيبقى 20000، 3000 جنيه هيبقى 30000 جنيه. في الحاله دي انت كده انجزتي. على مدار كام سنه ان شاء الله تكوني كونتي حق شقه، تبداي تدخلي جمعيات علشان خاطر تعملي شقه. جمعيات مع نفسك، الجمعيه مع نفسك مفيش اجمل منها. ما تعمليش جمعيات بره خالص، زي ما قلت لك كده منظور لها. بصوا بقى يا حباب قلبي، وبكده عملنا الثلاث حصالات، 3 حاجات ما شاء الله يعمروا بيتنا دايما، يوفروا بيتنا ويخلوا بيتنا دايما للاحسن والاجمل. بصوا بقى يا حباب قلبي، عملت كده الرز والسمك وببدا احمر فيه، فقلت ادردش معاكم شويه ونحط اكلنا دلوقتي ونشوف غدانا هيبقى ايه. فخليكي على قد ما تقدري ست جامده كده، ست شاطره، ست موفره، ست كده ب100 راجل، ان انت يتسند عليكي، ان انت تقدري تسندي زي ما قلت لك كده في الروتين اللي فات، تسندي الحيطه المايله. يعني بصوا ان شاء الله باذن الله تعالى حاجات حلوه جميله كده. وفكري شويه ودبري مع نفسك، اقعدي مع نفسك وفكري ووصلي لحل حلو بحيث ان انت تقدري تنجزي في بيتك وفي التوفيرات في كل حاجه، بحيث ان انت تخلي حياتك كلها سعيده كده وفيها امل ورضا ورزق. فدايما كده نحمد ربنا سبحانه وتعالى على اي حاجه بنعملها، ودايما ان شاء الله الحمد يا بنات، دايما الحمد كده، وتحمدي ربنا على طول. لو عملتي الجمعيه وحصل اي ظروف طارئه وفتحتيها، ولا قدر الله مثلا ابني عايز يعمل عمليه، بنتي عايزه تعمل عمليه، انا عايزه اعمل عمليه، لا قدر الله يعني ربنا يبعد عنكم يا رب وعننا، بس العيا ده يا بنات والمرض ده حاجه مكتوبه علينا وممكن تيجي في اي لحظه. فانت مثلا بدل ما تروحي تقولي لحد سلفني 10000 جنيه او كده، لا، يكون كل حاجه تحت ايدك. لازم تعملي ميزانيه كده لبيتك كده ولحياتك وتوفري للدنيا. بصوا بقى حبايب قلبي، ادي كده غدانا الجميل القمر ده، كده هنتغدى. تعالوا بقى وايه، اخدنا لنا كده ايه غفوه كده ساعتين 3، وصحينا كده ايه على اخر النهار، اللي هو بقى ايه، بتصحي من النوم كده انت عايزه تاكلي حاجه كده رطبه بعد الغدا بقى وكده. فطبعا بقى بصوا، عندي كده الشهد كده قلت اقطعه وشويه فاكهه كده نحطهم.
ونقعد كده مع اولادنا نبدا نرتب حياتنا كده ونرتب بيوتنا، ونقعد كده نتكلم مع بعض كده، اي حاجه اللي عنده حاجه عايز يقولها نقعد نتكلم مع بعضينا. اتكلمي مع اولادك على قد ما تقدري. فده مش شهد على فكره، ده شمام. فانا جبته كده حلو جدا، كان في السوق عامل الكيلو منه ب10 جنيه، فما شاء الله جبت منه 3 كيلو وطلعوا 2، يعني 2 كبار حلوين. فبس حلو مسكر كده، وحسسني كده ان انا رجعت الايام زمان كده، كنت احب الشمام ده جدا جدا جدا. ما شاء الله مسكر كده وحلو، هو اكيد مسكر زيكم يعني. فبصوا بقى حباب قلبي كده ايه، خلصنا كده يعني غدانا ويومنا وشطبنا المواعين وكل حاجه، وزي ما قلت لكم كده اخدنا غفوه. فبتصحي بقى من النوم اللي هو إيه، انت حاسه ان انت متعطشه ان انت تاكلي اي حاجه في الجو الحر الفظيع ده. فلازم نرتب على قلبنا ونرتب على بيوتنا كده وعلى اولادنا وعلى حياتنا. كده ايه عملنا كده طبق شمام، وطبق من التفاح، وطبق من الايه الخوخ، وطبق من العنب. وبكده تعالوا بقى ايه تسلوا معانا. واتمنى كده الروتين يكون عجبكم.